سلام سلام، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في la chaîne تاعنا. Alors اليوم ان شاء الله vlog بزاف شباب. رانا هنايا في بجاية exact في la plage تاع بوليماط. اكتشفوا ان شاء الله la plage هذه تاع بوليماط، انا vraiment عجبني بزاف الحال. Alors ما تنساوش خلونا petit like ونقول لكم مشاهده ممتعة. Et voilà، اليوم رانا في la plage تاع بوليماط، جينا نشوفوها نسيوها. Voilà، رحنا قارينا، دوك رانا في la rentrée تاع la plage. الحاجة اللي مليحة هي فيها l'accès direct la plage، ما تمشوش بزاف. بعد ما دخلت هاد la plage، الحاجة الاولى اللي عجبتني واللي اثرتني هي مقيه، يعني ما شاء الله هادوك les gens اللي تما يتهلاو بزاف في هاد la plage و plage familiale. شوفوا bon تقدروا ما تجيبوا معكم والو، كاين هنا الكراسة les parasols ويكروا لكم يعني des prix raisonnables، وكاين حتى restaurant fast food alimentation pizzeria. رحنا la plage، رحنا بدلنا، كاين هيكا وين نبدلو ورانا دخلنا للماء. Vraiment واحد la plage بزاف عجبتني، plage familiale فيها كاع تستحقوا، يكريو لكم حتى شوفوا هنايا des tables، كاين الكاياك، كاين jet ski، كاين كلش، كاين ال quad. Vraiment يعني بلاج تستاهل تجوها حبيباتي. Voilà رانا هنايا في بوليما، نخليكم تشوفوا هكذا quelques vidéos على هاد la plage الشابة هادية. واللي يحب تاني يكري هنايا كاين فوق معمره des hôtels، يعني بلاصة بزاف شابه والله. هايل بزاف صافي. عجبتك la plage؟ Voilà، alors رانا رايحين كاش ما نشريو. كيما قلت لكم كاين كاع واش تحبوا هنايا. ميرسي صحة. الله يحفظك. صحيح صح، الله يسلمك. باين بنان. صحيح. ميرسي. Allez. هايلة. نديرو شبيكة هنايا. Bon، اذا طاح لي عطيهولي. هايلة. كاين rocher تحتنا. بزاف لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا. على بالي بلي الفيديو هذه عجبتكم بزاف، و la plage هذه تاع بوليماط على بالي بلي كاع عجبتكم. نتمنى ان شاء الله كاع تزوروها، ونقول لكم بلي ما راحش تندموا عليها، parce que بلاصة نقية، بلاصة familiale، وفيها كاع واش تسحقوا، يعني راح تجوزوا واحد journée واش نحكي لكم ان شاء الله حبيباتي. وجميع واحد راه يتابعني ان شاء الله كاع تزوروها. نقول لكم يعطيكم الصحة على شفتوا الفيديو حتى la fin. ما تنساوش ديروا لي petit like، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجايين. مازال عندي بزاف des vidéos تاع بجاية راح بزاف يعجبوكم. نقول لكم دمتوا اوفياء، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير. تبقاو على خير.